شرفنا. بالحلقة الجاية. قول انك بتحبني. زينة شو بكي؟ ليش عم تبكي حبيبي؟ انا وياك ما رح فينا نكون سوا. في صبية على الباب عم تسأل عنك. شو يلي جابها بعد كل هالوقت؟ صلاح عنده بنت هون بالفيلا. آخر الليل. هيدي مش أول مرة بتوقف حدي لما أكون متضايقة وزعلانة. يوميا بعد الأخبار على ال MTV.